بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. سبحان الله سبحان الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. سبحان الله. تمام आवाज बावाज़ बुलंद करें. सुभान अल्लाह. माशा अल्लाह माशा. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. سبحان الله. ما شاء الله عليك يا شيخ. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. سبحان الله سبحان الله. لقد أحصاهم وعدهم عدا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. إن كل من في السماوات والأرض إلا
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ما شاء الله عليك. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. الله أكبر. أحسنت. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين. سبحان الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. الله الله. ما شاء الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.